السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيسعدني يكون معكم مجددا زملائي وزميلاتي في محاضرة في بداية سلسلة إن شاء الله ستكون حول All About Laminate Porcelain Veneers. والحقيقة أنه تعمدت أتكلم عن هذا الموضوع رغم أنه كنت حريص في البداية أنه أركز على أساسيات طب الأسنان اللي بتهم كل ممارس لا يقوم بممارسات العلاجية داخل العيادة بشكل جيد. بس الحقيقة الكثير من الإجراءات الجائرة والكثير من أحيانا الشطط والابتعاد عن الهدف الرئيسي من هذه التقنيات وهذه العلاجات عن المعالجة بالوجوه التجميلية غير المباشرة أو باللامينيت بورسلين فينيرز دعتني لأنه أبدأ سلسلة تحكي عن هذه التقنية حاول أحدد من خلالها الإجراءات الصحيحة والدقيقة، والشيء الأهم هو أنه نحن نعملها فقط لما بيكون في حاجة لعملها وليس لمجرد تكون دخل إضافي للعيادة أو لأرضاء المريض. الجزء الأول من هي السلسلة إن شاء الله راح يكون مقدمة نحكي فيها عن ال indications وال contraindications المتعلقة بال indirect laminate porcelain veneers، ونحكي أيضا عن السمايل ديزاين برينسيبلز لأنه هي الأساس النظري اللي لازم نحن نمتلكه لحتى نقدر نروح باتجاه معالجة بالوجوه التجميلية غير المباشرة. فحنبدأ اليوم بالحكي عن الفيشيال اناليسيز باعتبار أنه مكونات الابتسامة بشكل عام الأربعة، الوجه والأسنان واللثة والشفاه، رح ندرسها بالتفصيل. فاليوم إن شاء الله تكون مخصصة عن الحديث عن تحليل الوجه، ونتابع إن شاء الله في حلقات متتابعة بالتناوب مع سلسلة All About Complete Dentures وسلسلة All About Medically Compromised Patient in Dental Clinic. خلونا نبدأ. بداية بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي لأي تواصل أو استفسار سواء من خلال الروابط أو من خلال الباركود. اللامينيت فينير أو الوجوه التجميلية غير المباشرة هي طبعا بطبيعة الحال هي معالجة تجميلية الهدف الأساسي منها هو المحافظة على نسج الأسنان. اتجاه بشكل عام في طب الأسنان هو إنه نحن نتوجه نحو مينيمال إنفازيف دنتستري. فعلى مستوى التجميلي للأسنان الأمامية عند الحاجة لتغيير شكل أو لون كان دائما هناك انزعاج من قضية إنه نحن نبرد الأسنان بشكل كامل ونعمل كراونز بالطريقة التقليدية. فقدمت اللامينيت فينير سواء الدايركت عن طريق الريزين أو الدايركت عن طريق البورسلين قدمت حل يعتبر محافظ كونسيرفاتيف بحيث نحن نقدر نحقق متطلبات الجمالية بأقل تحضير للنسج السنية. الوجوه التجميلية غير المباشرة هي أو لامينيت فينير هي عبارة عن رقاقات يتم تصنيعها في المختبر بناء على الإجراءات سواء البريبريشن والإمبريشن اللي بيعملها الطبيب بحيث تحاكي شكل ولون الأسنان الطبيعية وتقدم تصحيح لمجموعة من المشاكل اللي ممكن تكون موجودة في أسنان المريض سواء على مستوى الشكل أو اللون أو الحجم. أيضا تقدم علاج في حال حصول أي مشكلة مثل كسر السن وغيره. أول شيء لازم نعرفه في موضوع الاندايركت لامينيت فينيرز هو indications، والحقيقة معرفة الانديكيشنز الحقيقية لللامينيت فينيرز هي يمكن سبب من الأسباب اللي بتخلينا نشوف في بعض الأحيان حالات لا تستوجب الحقيقة أنه نروح باتجاه الاندايركت فينيرز لكن تم عمل اندايركت فينيرز لها. في بعض الأحيان يكفي أنه نحن نعمل بليتشنج، في بعض الأحيان الحالة أصلا هي indicated لأورثودونتيك تريتمنت. فبدنا نحاول دائما أنه نحن نختار الحالة صح ونشتغلها صح. الانديكيشنز المتعلقة بالانتريكت فينيرز تشمل الستيند أو الأسنان المتلونة أو المتبقعة سواء تبقع فلوري أو المصطبغة لأي سبب من أسباب الاصطباغ. أيضا تشمل الهايبوكالسيفيكيشن نقص تكلس الميناء بس بحيث يكون محدود ما يكون شديد لدرجة أنه يغيب الميناء تماما، أو الإنامل لأنه طبعا الإنامل أساسي في عملية الأدهيجن اللازمة لنجاح الاندايركت فينير. أيضا في حال وجود مالتيبل دياستيما، ممكن حتى في حال دياستيما صغيرة بين السنترالز. أيضا في تصحيح شكل الليترالز مع البيج ليترالز في حال وجود أسنان مكسورة تشيبد أو بروكن. في حال توضع لساني للأسنان ممكن تصحيح، خاصة لو كان توضع مفرد لسن سني ممكن تصحيح أحيانا الحالة إذا كانت بسيطة. طبعا أيضا بحالات سوء توضع الأسنان اللي تعتبر بسيطة. ودائما مثل ما قلت بدنا نفتش دائما عن الانديكيشن الصح. الحالة اللي تستوجب أورثو لازم نحولها للأورثو. من الخطأ الحقيقة أنه نحن نحاول نعك ونشتغل فينير وبعدين نكتشف أنه كان
قرار خاطئ. المشكلة إنه الخطأ بهاي الأمور فادح، ومو بس يعني على سمعة الطبيب، لكنه أيضا فادح على مستوى الحياة الشخصية للمريض اللي بالنسبة له ابتسامته تعتبر غالية إلى أبعد الحدود. هاي بعض الأمثلة مثل ما حكينا، حالات الستينينج، حالات البروكن تيث، حالات البيجليترالز، حالات المالتيبل دياستيما، حالات الهايبو كالسيفيكيشن. بالنسبة للكونترا انديكيشنز فيما يخص الدايركت فينيرز، واحدة من الكونترا انديكيشنز هو عدم وجود انامل كافي. هذا الأمر لازم ننتبه له. بالرغم من تطور عملية الإلصاق والآن صار ينحكى عن الدنتين أدهيجن بشكل جيد، لكن لا يزال نحن بحاجة إلى الإنامل، بسبب أنه ما حكيت في محاضرة أو في سلسلة All About Bonding، دائما الارتباط للميناء ارتباط أقوى وأكثر موثوقية. ومع حالات مثل الاندايركت فينيرز نحن بحاجة على الأقل شريط مينائي يأمن لي ثبات والتصاق جيد للفينير. أيضا في حالات توضع الشفوي اللي هي البوسيجن للتيث، بطبيعة الحال هي كونترا انديكيشن تتطلب معالجة بالتقويم، حتى لو كانت هي الأسنان تحتاج لتعديل في اللون أو في الحجم، لابد من المرور عبر المعالجة التقويمية أولا، ومن ثم ممكن نحن نروح باتجاه المعالجة التجميلية سواء عن طريق الدايركت فينيرز أو غيرها. أيضا في حال وجود داستما أو سبيسينج تردنتال كبيرة، بهيك حالة نحن خطأ أنه نعالجها بالفينير، لأنه رح يحصل عدم تناسق أو تناسب بين طول وعرض الأسنان. ومن هون نحن ضرورة معرفة وفهم مبادئ تصميم الابتسامة، لأنه في بعض الأحيان بالرغم من وجود فراغات بس بيكون طول الأسنان وعرضها متناسق، فهي حالة المفترض نحن نفكر أنه نعالجها بالتقويم، يعني ما نروح باتجاه الفينيرز، لأنه رح يسيء لتناسق الابتسامة ولتناسق حتى الأسنان مع الوجه. بالنسبة للصحة الفموية السيئة ووجود نخور كثيرة، لا يمكن الحقيقة أنه نحن نروح باتجاه، مع أنه عم نشوف هيك حالات وللأسف ما آل الفشل. دائما على الأقل إذا كنا اعتبرنا أنه هذا ليس مضاد استطباب مطلق، على الأقل يتطلب توعية المريض بالصحة الفموية لفترة من الزمن، ونشوف أنه فعلا بدأ يضبط عملية التنظيف الفم والأسنان ونعالج النخور. ممكن نروح باتجاه المعالجة بالاندايركت فينير. أما نعالج الاندايركت فينير ونقول ما دخلنا والمريض هو المسؤول، يعني المعالجة محكومة بالفشل، ورح تكون الحقيقة يعني أسبابها مادية بحتة. الكونترا انديكيشن الآخر هو أيضا وجود بارافانكشن، أي بارافانكشنال هابيتس مثل الكلينشينج مثل البروكسيزم، أيضا تؤدي إلى انكسار الوجوه الخزفية وفشل المعالجة. لازم من البداية نحن ضمن الاستجواب والقصة السريرية أنه نفهم كل هاي الموجودات قبل ما نروح باتجاه المعالجة. وأخيرا مثل ما قلنا في حالات ازدحام الأسنان أو سوء التوضع الشديد المتوسط اللي بيحتاج فيه الحالة معالجة عبر التقويم، قد أحيانا بهي الحالة أنه نحن نعتبر المعالجة التقويمية معالجة مرحلية، بمعنى أنه نحن نطلب من طبيب التقويم يعالج الازدحام أو سوء التوضع ويترك لي بعض الفراغات اللي أنا من خلال تحليل الابتسامة وجدت أنه هي بتلزمني لحتى أعطي عرض متناسب مع الطول، أعطي شكل متناسق مع الوجه بالنسبة للابتسامة. وهي بعض الأمثلة على الكونترا انديكيشنز. الإكسيسيف دياستيما هي تحتاج معالجة بالتقويم، مثل ما قلنا قد تحتاج إغلاق كامل بالتقويم، وقد نحتاج إنه نغلقه شوي ونكمل بالفينير حسب نسبة الطول للعرض وحسب ما تحتاجه الابتسامة. أيضا الليبيال بوزيشن للتيث مثل ما قلنا بهيك حالة نحتاج إنه نحن نعمل معالجة تقويم، بعد هيك ممكن نروح باتجاه الاندايركت فينير لو كان يستطب. حالات الازدحام الشديد طبيعة الحال، حالات الباد اورال هيلث، حالات سوء التصنع المينائي الشديد، بحالات البسيطة ممكن، لكن مع الحالات الشديدة لا تستطب. هنا ممكن انه يبرز سؤال في الاذهان، انه نحن اذا كان الهدف تعديل في الشكل والحجم، ليش ما نروح باتجاه مواد ارخص وتقنيات اسهل، مثلا الدايركت فينير بالاعتماد على الكومبوزيت او على الريزين، بانه نحن نعدل بشكل او حجم الاسنان او لونها. والحقيقة أنه السبب بأنه نروح باتجاه الاندايركت فينير، بالرغم من أنه نحن فينا نعتبر أنه واحدة من المنافع اللي حققها الوجوه التجميلية غير مباشرة عن طريق أنه قللت كثير من كمية التحضير المطلوبة، هذا الأمر بيتشارك فيه طبعا سواء الاندايركت أو الدايركت فينير، إلا أنه البورسلين فينيرز بيتميز طبعا بطبيعة الحال على أنه أقوى
وأكثر ديمومة من الوجوه التجميلية المباشرة. بطبيعة الحال بالتالي هذا قدم نفسه الدايركت فينيرز كبديل ممتاز لعملية التتويج الكامل أو التحضير الكامل للأسنان اللي كنا نحتاجه مع الفول كراون. أيضا أفضلية أخرى للبورسلين فينيرز على الريزين دايركت فينيرز هي الكلر ستابيليتي. كلنا بنعرف أنه مع الدايركت فينير هناك إمكانية لحدوث تلون خلال فترة متوسطة، لكن مع الاندايركت فينيرز نحن نضمن الثبات اللوني، وهذا عامل مهم جدا لما نحكي عن ابتسامة مريض. بالمقابل هناك مجموعة من الديس ادفانتجز اللي ممكن نحن نشوفها مع الاندايركت فينير، هي انه بطبيعة الحال ممكن تحتاج تحضير، قد يكون احيانا اوفر كونتورينج، خاصة اذا ما كان في براكتس وكان في اكسبيرينس من الطبيب اللي بيقوم بالمعالجة. تحتاج ايضا اجراءات مخبرية اكثر تعقيد من الدايركت فينير. قد يكون هناك صعوبة بعمل فينيش لاينز للمارجنز في بعض الأحيان، وبالتالي بيعطيني بريتل مارجنز بتؤدي لأنه تصير مصدر لحصول كاريز عن نقطة اتصال الفينير بالتيث. إصلاحها صعب، وقد يكون أحيانا البديل هو إعادة الفينير، على عكس الدايركت فينير اللي دائما بالإمكان إصلاحها داخل فم المريض وبسهولة. قد يكون من الصعب أنه نعمل مؤقت معها. طبعا هي المشكلة اللي رح نحكي كيف نعمل موك اب، كيف نعمل التمبوريزيشن مع الدايركت فينير من خلال التقدم في السلسلة إن شاء الله. أيضا قد يكون هناك صعوبة في التعديل، في حصل أي تعديل لوني بعد تثبيت الفينير في حال رغب المريض. ممكن أحيانا نقوم بعض الإجراءات المحدودة كمان نحكي عنها إن شاء الله في النهاية لما نحكي عن التعامل مع المشاكل اللي بتواجهنا مع الاندايركت فينير. وبطبيعة الحال هو إنه عملية تثبيت الاندايركت فينير هي عملية مستهلكة للوقت، تحتاج وقت. طيب هلا الستيبس اللازمة لعمل بورسلين فينير أنا دائما بحب إنه نقسمها ضمن 4 أبوينتمنتس. الأبوينتمنت الأولى بيتم فيها عمل تشخيص وخطة معالجة، وهي أبوينتمنت مهمة، أحيانا يتم القفز عنها وبعدها للأسف بقى بتبدأ تظهر كثير مشاكل. لذلك مهم جدا نعطيها وقتها، راح نحكي عنها إن شاء الله من خلال تقدم السلسلة. الزيارة الثانية هي عمل تحضير للأسنان لاستقبال الفينير وعمل الامبريشن. الزيارة الثالثة سلم نحن الدايركت فينيرز من اللابراتوري، وبيتم عملية تقييم لها من كل النواحي، ومن ثم تثبيتها في حال الملائمة. الزيارة الرابعة والأخيرة هي الفولو أب، وهي الحقيقة مطلوبة ومهمة لمتابعة أي إشكالات ممكن تحصل في بدايتها. طبعا هاي الستيبس إن شاء الله رح ندرسها من خلال السلسلة بشكل مفصل ستيب باي ستيب، لكن خلونا نعترف إنه نحن قبل إنه نبدأ في التفكير أو بالمعالجة بالوجوه التجميلية غير المباشرة بالبورسلين لامينيت فينيرز، ضروري إنه نحن ما نروح باتجاه الخطوة إلا وإحنا عارفين مبادئ تصميم ابتسامة جيدة، بحيث إن شاء الله يعني مع نهاية العمل نكون شبه واثقين على أنه المريض رح يتقبل ورح يحب ابتسامته الجديدة. من الحقائق اللي لازم تكون في أذهاننا قبل ما نروح باتجاه المعالجة إنه دائما المريض ما بيقدر يقول شو بده بالضبط. قد يعني المريض ما يكون عارف شو الابتسامة اللي هو بده يوصل لها. هون هاي مسؤولية الطبيب. الشيء الأكيد هو إنه المريض دائما بيقدر يعرف شو الشيء اللي ما بده إياه، فمشان ما نوقع بأي إشكالات بعد ما نكون قدمنا أو بذلنا جهد ووقت طويل في نهاية العمل ونكتشف إنه كل شيء عملناه مو مناسب والمريض ما حبه، من الضروري إنه نحن كأطباء نكون عارفين الابتسامة المثالية وما ندخل بتفاصيل مشاكل قد أحيانا تحتاج إعادة المعالجة برمتها. بناء على هذا الكلام نحن بنوصي دائما أنه أي طبيب لا يعتمد على الفن فقط في عملية تصميم الابتسامة. لازم الطبيب يكون عنده القدرة على تقييم ابتسامة كل مريض، المساوئ اللي فيها وما يمكن فعله ونقله للفني، وبطبيعة الحال بالتشاور مع المريض وما يحتاجه المريض أو ما يقترحه. طبيعة الحال السمايل ديزاين هي إجراء تجميلي بيهدف لتصحيح سواء الشكل أو اللون أو الحجم من الأسنان. مهم جدا أنه نحن نعرف هاي المبادئ وننقلها لتكون واقع بالنسبة للمريض. هذا الحقيقة بيخلينا نعرف شو بيلزمنا أثناء التحضير وشو نحتاجه من اللاب، بالتالي
تكون العملية عملية متناغمة سلسة، ما تكون فيها أي تعقيدات أي مفاجآت. عملية تصميم الابتسامة تتألف من مجموعة من المكونات، هي اللي رح نحن إن شاء الله نتعرف عليها، نتعرف كيفية التعامل معها وتحليلها، بحيث نحصل من كل مكون من هالمكونات على ما نحتاجه ونحقق ما نريده. مكونات الابتسامة هي بطبيعة الحال الوجه والشفاه، اللثة والأسنان. خلونا في محاضرة اليوم نكتفي بالكلام عن الفيس، فنحكي عن الفيشيال اناليسيز. تحليل الوجه أو الفيشيال اناليسيز يتضمن مجموعة من الأشياء اللي لازم نحطها بالاعتبار. أول شيء هو الفيس شيب أو تحليل شكل الوجه. هون نحن تقريبا في كثير من التصانيف، لكن خلونا ناخذ التصنيف الأكثر شيوعا، هو اللي بيقسم الوجه إلى 4 أنواع. الوجه قد يكون مدور أو بيضاوي أو مربع أو هارت شيب. فبالنسبة للراوند فيس، نحن الراوند فيس بنحبذ دائما انه الاسنان تكون اكثر بروز واكثر طول، مشان نعوض شوي عن قصر الوجه. يعني دائما نحن بنحاول بتصميم الاسنان انه نعزز اي شيء جمالي موجود في الوجه، او نقلل من اي اشياء ممكن نحن نشعر انه محتاج الى تنعيم او لتلطيف. نفس الشيء بالنسبة للشكل البيضاوي، والشكل البيضاوي بالمناسبة هو تقريبا أكثر الوجوه يعني مرونة في التعامل معه من خلال الابتسامة. تقريبا معظم أنواع الابتسامات بتمشي معه، لكن بيكون أجمل في حال نحن عملناه مع أسنان مربعة، عملنا نوع من تعريض للوجه. بالنسبة للوجه المربع، نحن محتاجين أنه ننعم الملامح بتدوير زوايا الأسنان، مهم جدا، لأنه إذا عملنا الأسنان بزوايا واضحة وعريضة رح يكون كتير عطينا مظهر خشن وعريض لوجه المريض. بالنسبة للوجوه اللي بشكل قلبي بتبقى عادة هي أوفل، لكن تستدق عند الدقن بشكل كتير كبير. هاي النوع من الوجوه مفضل معها انه نعمل الاسنان اكثر عرضا اقل طولا. في على مستوى الحجم نحن بنقدر نقول انه عاده الوجوه الصغيره ممكن نحن تتوافق مع اسنان تكون صغيره مع ملامح ناعمه خاصه عند الاناث. مع الوجوه الكبيره او المربعه بنحتاج انه نحن نعمل الحواف ناعمه، زوايا ناعمه، ونتجنب الحقيقه الزوايا الحاده، لانه مثل ما قلنا بتعطي ملامح خشنة وتعزز من عرض الوجه. مع الوجه الممتلئ بناخذ أو بنحاول نعمل أسنان طويلة لتقلل من سمن الوجه، ونتجنب تماما الأسنان القصيرة ما بتكون متناسقة أبدا معه. مثل ما قلنا مع الوجوه النحيفة مفضل إنه نحن ناخذ أسنان أعرض ونتجنب الأسنان الطويلة أو الرفيعة. النقطة الثانية في عملية الفيشن أناليسيز هي الميد لاين. مهم جدا انه نحن نحدد الميد لاين للبيشنت، هو يعتبر مكون جمالي مهم جدا، وهو اكثر اهميه من الدنتال ميد لاين. حنحكي عن الدنتال ميد لاين لاحقا. طبعا بشكل عام نحن بنقبل انه الفيشيال ميد لاين يكون ممكن لازم يكون متطابق مع الدنتال ميد لاين. نقبل نحن انزياح او فرق بين الفيشيال والدنتال ميد لاين تقريبا 1 ل 2 ملي، بس دائما محبذ انه يكونوا متوافقين. طبعا عمليه تحديد الخط الناصف للوجه او الفيشل ميد لاين تعتمد عدة طرق. في طريقه بتعتمد على رسم خط من النقطه النازيون مع النقطه بوغونيون، هدول نقاط اطباء التقويم بيتعاملوا معهم دائما على السيفالومتريك ونوصل بينهم. ممكن نعتمد الخط الناصف للانف، وممكن نعتمد الخط الناصف للفلترم، وهو الحقيقه الاكثر تفضيلا. الأشياء أيضا اللي لازم نحن ننتبه لها في عملية الفيشل أناليسيز هي الانتربابيلاري لاين أو الخط البؤبؤي للعين، وهو خط يمر عبر بؤبؤي العين بشكل أفقي. لازم دائما أنه يكون هذا الخط متوازي مع الأوكلوجال بلين أو مع مستوى إطباق الأسنان، وهذا الأمر لازم نحرص عليه مو بس أثناء التشخيص، أيضا أثناء تحضيرنا نحاول نحافظ على هذا التوازي، ونحاول أيضا نحققه من خلال التواصل مع الفني أثناء الصناعة أو أثناء السيمنتيشن. بشكل عام أيضا لازم يكون الانتربيبيلاري لاين عمودي على الخط الناصف للوجه. أيضا من العناصر اللي لازم ننتبه لها عملية الفيشل أناليسيز هو عملية ارتفاعات الوجه. بدنا نميز بين نوعين من التقسيمات. في التقسيم الأول بيقسم الوجه لثلاث أثلاث 3 thirds. الثلث الأول بيمر عبر جبهة المريض
أعلى الجفن العلوي للمريض، وهذا طبعا بيكون السلس العلوي. السلس المتوسط بيكون من عند قاعدة الأنف، والخط السفلي للسلس العلوي، والثلث وتحت هذا الخط بيكون عندي الثلث السفلي للوجه. هاي الثلاث أثلاث لازم تكون متساوية. طبعا هذا بيعطينا أيضا فكرة أو إمكانية لعمل أي تصحيح إطباقي، بيعطينا قدرة من البداية إنه نحن نوضح للمريض أي إشكالات قد يشعرها من خلال ابتسامته، أي إمكانية لتصحيحها، وأي عدم إمكانية نكون واضحين من البداية. لأنه في بعض الأحيان إذا الثلث في الوجه كان صغير صعب جدا من خلال الابتسامة أو حتى من خلال تعديل الإطباق أنه نحصل على ما نريد، فضروري نكون واضحين مع المريض من البداية. التقسيم الثاني هو الأهم، وهو بيعتمد على تقسيم الثلث السفلي إلى قسمين: ثلث علوي وثلثين سفليين. طبعا العبرة بهذا التقسيم هو خط يمر عند قاعدة الأنف، خط يمر عند قاعدة الذقن، وخط يمر عبر ملتقى الشفتين. كمان هذا أمر يعني محبذ أنه نحن نراقبه ونشوف مدى تحققه، لأنه بيعطي جمالية أيضا للابتسامة. من العناصر أيضا اللي ممكن نشوفها في الفيشل أنالايسيس هي قاعدة الخمس، وهي بتقول أنه هناك 5 مناطق في الوجه بشكل عمودي متساوية. عندما نرسم خط من عند الديستال للإير، وخط عند الديستال الحافة عند ديستال العين، وخط عند الميزيالي للعين، بحيث بيحصر يعني الأنف بينه. فهدول ال5 أجزاء المفترض يكونوا متساويين. طبعا نحن بنستفيد من هذا الأمر بأنه نحن الخط اللي بيمر عن طريق جناحين الأنف بيحدد لي تقريبا مكان الناب. أيضا بيفيدني هذا الخط بتعزيز مبدأ بالتالي البروبورشن جولد أو المعامل الذهبي اللي نحن نحكي عنه فيما بعد، اللي بيقول أنه كل سن لازم يكون 60% تقريبا من اللي قبله. من العناصر اللي ممكن كمان نراقبها أو نشوفها من خلال عملية تحليل الوجه هو عرض الوجه. بيحدد لي الحقيقة حجم الأسنان وكيفية اختياري للابتسامة. فيما بعد رح نحكي هذا الأمر لما نحكي عن تحليل الأسنان، من خلال تحديد هل فم المريض كبير. فبحال كان الخطين العموديين على زوايا الشفتين في الجهتين متماشيين مع حدقة العين، هون نحن أمام فم كبير. ولو كان الخطين هدول بيتماشوا أو بيتوازوا مع ميزيا حدقة العين، فنحن أمام فم صغير. هذا طبعا بيساعدنا نحدد عرض الأسنان أو حجمها وتأثير هذا على المعامل الذهبي، وأيضا حتى على الكيرفيتشر بعملية السيتنج للتيث. كل هاي الأمور رح ناخذها بشكل مفصل أكثر لما نحكي عن الدينتال أنالايسيس. أيضا الأشياء اللي لازم نحن نعرفها هي البروفايل، ونحن بنميز بين 3 أنواع من البروفايل: الكونفكس أو المحدب، والستريت، والمقعر الكونكيف. طبعا هاي يعني معظمنا بيعرفها من خلال التصنيف إنجل مع الأورثو، وكيف إنه التصنيف الكلاس 1 عادة بيكون كونفكس وبيكون ستريت، مع تقدم الفك العلوي الكلاس 2 بيكون في عندي كونفكس، ومع بروز الفك السفلي أو تراجع الفك العلوي بيكون عندي الكونكيف. هاي الأمور مهم جدا لأنه تعطيني حتى فكرة، ضروري حتى التنسيق فيها مع الفني على إمكانية تبريز الأسنان بالعدسات، الحاجة للتحضير من عدمها، أو على العكس إنه نحن ما نقدر نعمل أي زيادة في البروز سواء في الفك العلوي أو السفلي. فهذا كمان مهم جدا لتحسين بروفايل المريض. طبعا في بعض الأحيان من خلال هذا التحليل تبرز الحاجة لعمل معالجة تقويمية والانديكيتد أو النوت انديكيتد الفينير بحد ذاته. طبعا هناك مجموعة من التحاليل أخصائيين التقويم بيعرفوها، مثل تحليل شتاينر، مثل تحليل داون، بيحدد لي إذا كان البروز بالفك العلوي أو الفك السفلي. من العناصر أيضا اللي مهم جدا نحن نتحراها في عملية الفيشل أنالايسيس هي الزاوية الأنفية الشفوية. الزاوية الأنفية الشفوية عند الذكور عادة بتكون 90 ل 95 درجة، وعند الإناث تقريبا 100 ل 110 درجات. بتعطي مظهر جمالي، بتعطي مظهر أنف مرفوع، وهو أمر مرغوب دائما. هون نحن معرفة الزاوية بتعطيني أهمية التواصل مع اختصاصات أخرى لتعزيز المظهر الجمالي بشكل عام. كل ما زادت الزاوية معناها بيكون عندي تراجع بالفك العلوي، وكل ما نقصت معناها عندي بروز بالفك العلوي. أيضا بتساعدني هاي الزاوية في معرفة القدرة على عمل بروز أو إرجاع بالفينير بحاجة لتحضير أو مو بحاجة لأي تحضير
أثناء العمل الفينير، أيضا تعطيني فكرة عن الحاجة لعمل بوتوكس أو حقن في الشفة. آخر عنصر في عملية تحليل الوجه بنحكي عنه هو الإيريكت لاين، وهو عبارة عن خط بيمتد من ذروة الأنف لنقطة البوغينيون، نقطة تقويمية معروفة. بوغينيون هي عبارة عن الموست lower inferior point on the chin. تعطي الحقيقة كتير مهمة الزاوية لأنه تعطي فكرة عن مدى امتلاء الشفاه. الطبيعي انه تكون ملامسة للخط او 2-3 ملم خلفه. طبعا انا بتكلم عن الشفة العلوية. والطبيعي بالنسبة للسفلية انه تكون 1-2 ملم خلفه. لو كان هناك تعدي الخط فمعناها انه في عندي بروز زائد للشفاه، ولو كانت قيمة هي 2-3 ملم في العلوي 1-2 ملم بالسفلي لو كانت أكثر فهذا يوحي بوجود تراجع بالشفة، وهنا نحن معناها بحاجة لأنه نعمل عملية حقن للشفاه أحيانا، وأنه الفينير ما راح يكون كافي ليعمل لي الامتلاء والسبورت للليبس، وبالتالي بتكون عملية الحقن لإعطاء مظهر جمالي مطلوبة. وفي بعض الأحيان يكون هناك القدرة على أنه نحن نعطي هذا الامتلاء ونصلحه من خلال الفينير إذا كان عم نحكي عن تراجع بسيط. أكتفي بهذا القدر اليوم في هذه المحاضرة في الجزء الأول من سلسلة All About Porcelain Laminated Veneer. أتمنى أنه المحاضرة كانت مفيدة. نتابع إن شاء الله بنفس الروتيشن اللي حكينا عنه مع All Complete Denture، مع All Medically Compromised Patient، مع All About Porcelain Laminated Veneer. بتمنى إن شاء الله أنه أقدم شيء مفيد. في حال عم يعجبكم المحتوى لا تبخلوا علينا باللايك، أيضا بالاشتراك وتعميل محاضرة على الزملاء لتعم الفائدة. شكرا لاستماعكم، دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.